شكرا لكم السيد الوزير وعلى مساهمتكم معنا في هذه الجلسة. وننتقل إلى السؤال الأخير في هذه الجلسة، وهو حول بناء السدود بالأقاليم الجنوبية، وهو موجه للسيد الوزير المنتدب لدى وزير الطاقة والمعادن والماء والبيئة المكلفة بالماء. الكلمة للسيد المستشار لبسط السؤال، وهو من فريق الاشتراكي. السيد الرئيس، شكرا. السيدة الوزيرة، السادة الوزراء، السادة المستشارون، أود أن أنوه عاليا قبل الدخول في السؤال بموضوع سبق هذا السؤال، وهو الرحلات الجوية. وهذه مناسبة لأشكر السيد وزير التجهيز والنقل واللوجستيك اللي بطبيعة الحال عقد معنا اتفاقية في الأقاليم الجنوبية، وكانت يعني مسألة جدل كبير بينه وبين الوزراء، ولكن لسعة الصدر السي الرباح اللي خصني نشكره من هذا المنبر بدون اي يعني حساسيات سياسيه، وكان مفتوح المكتب ديالو وعقدنا اتفاقيه في هذا الموضوع. وكذلك حتى بالنسبه للوطوروت اللي نفذ الالتزام ديالو، عطى اطلق الدراسات في اتجاه قلميم امسكروت. فمشكورا السيد الوزير، باش ما تعتبرش بان المعارضه راه كتشوف غير اسمه، حنا راه اللي دار شي حاجه نقول له شكرا. وهذا وعد كنت قطعته على عاتق السيد الوزير في المكتب ديالك، وقلت لك غادي نقوله في البرلمان. فشكرا لك وشكرا السيد وزير النقل بطبيعه الحال، ونتمنى نخرجوا هذه المساله ديال اوتوروت. وفي المناسبه السيد الوزير التجهيز والنقل، باقي ديك الزياره ديالك راه بقات واقفه، وفي المجلس الاخير ديال الجهه طلبوا مني باش باقي تزيد تزور، لان عندنا معك مجموعه النقاط بما كيف الطريقه باش عالجتي هذيك الامور، بغيناك تعالج بها الامور الاخرى. وكذلك بغيت نوجه الشكر ديالي، كذلك منذ اسابيع كان نقاش حاد بيني وبين وزير الفلاحه في هذه القاعه، وفتحت هذه القبه، وبطبيعه الحال كل ما التزم به حنا في الطريق للحل ديالو ان شاء الله. وهنا السؤال ديالي كيرتبط بسؤال السيده الوزيره وهي السدود. السدود السيده الوزيره، اود ان اشكر السيده الوزيره قطاعكم من السي زهود، من السي عبد الكبير، للسيد الوزير السابق السي فؤاد الدويري، ولكم كذلك انتم بما تقوموه مع جهتنا في اطار اتفاقيه شراكه من وقايه الفيضانات، وكذلك من الشراكه مع جل الجماعات من اجل يعني الربط تطهير السائل. ولكن بقي لنا هذا المشكل السدود السيده الوزيره، اللي اظن في اخر اجتماع ديال وكاله الحوض المائي ديال سوسمه الصدرعه وعدتي ممثلين ديال الاقاليم ديال الجهه ديالنا انك غادي تزوري الجهه وتحلي لنا هذه الاشكاليه. السدود بالنسبه لهذه المنطقه هي اصل التنميه. القطاع الفلاحي هو اللي غادي يعطي واحد الاقلاع حقيقي لهذه المناطق. فالسياسه اللي نهجها سيدنا يعني محمد السادس، ولا كذلك جلاله المغفور له الحسن الثاني ديال السدود، يعني من السياسات الناجحه واللي عطات وتقدمات بلادنا. واليوم احنا اليوم واقفين على هذه السدود، وكتعرفي بان وكاله الحوض المائي ديال سوسمه الصدرعه وكذلك ديال واد الذهب الساقيه الحمراء دارت واحد المجموعه ديال يعني الدراسات اللي هي جيده وجيده جدا، وكانت تهرمش السد في 2013. كنا في 2013 كنا غنبداو الاشغال. مع كامل الاسف السيده الوزيره كانت رساله من السيد الوالي السابق لكم، وقلتوا بانه جاوبتوا عليها بان 2016 غتبرمج هذا السد، ولكن الدراسات في المجالس الاداريه كانت 2013 و2014 كان السد الثاني. فهذا السدود بغيناك السيده الوزيره، احنا كنتفهموا. شكرا للسيد المستشار. الكلمه للسيده الوزيره في اطار الجواب. شكرا لكم سيد المستشار على السؤال. بالفعل المغرب كانت عنده سياسه استباقيه واستشعاريه في مجال تعبئه الموارد المائيه السطحيه، وبالخصوص تعبئه المنشات المائيه اللي من ضمنها السدود الكبرى والمتوسطه، من اجل تخزين يعني المياه الموجهه بالاساس للسقي والمصالح للشرب، بحيث اننا كنتوفروا على 135 سد كبير بقدره طاقه استيعابيه 17.5 مليار مكعب، الا ان بالفعل و100 بالاضافه الى ذلك 100 سدود صغرى. المنطقه ديال الجنوب والخصوص ثلاثه الجهات الجنوب عندها هي منطقه كتميز بواحد النوع ديال الندره ديال التساقطات وعدم انتظامها. كاين سنوات اللي كتمر جافه بشكل اجمالي، والسنوات اللي كتعرف واحد النوع ديال الحمولات. ربما غتكون المطالبين بالتفكير في منشات مائيه لتخزين هذه الحمولات. المنطقه ثلاثه الجهات ديال الجنوب بصفه عامه كتوفر على 20 سد صغير
اللي حاليا القدره الاستيعابيه ديالو 127 مليون متر مكعب، وهناك ايضا 30 دراسه اللي جاهزه وسبعه المشاريع في طور السدود. بالفعل كان عندي لقاء مؤخرا في اطار المجلس الاداري لوكاله الحوض المائي لسوس، وكان هناك يعني ضغط كبير من طرف المنتخبين ديال جهه قلميم السماره من اجل انجاز سد الفاسك. سد الفاسك كنا كنتوفروا على دراسه، ولكن للاسف هذه الدراسه اصبحت متجاوزه بعيد التغيرات اللي عرفتها الموقع، وبالخصوص التغيرات اللي عرفها الموقع الجيولوجي ديال المنطقه. انا طلبت بانه يتم تحيين الدراسه، وهي اللي غتثبت بالفعل بانه يعني المشروع واش يمكن نديروه كسد كبير ولا سد متوسط ولا سد صغير. وكنت وعدت المنتخبين بانني غادي نقوم بجلسه عمل مع السيد الوالي وباقي المنتخبين وممثلين جميع القطاعات المعنيه من اجل يعني تدرج جميع الحالات والامكانيات من اجل تنميه المنطقه، وبالخصوص فيما يتعلق بالسدود الصغرى والسدود التليه اللي عندها دور اساسي في التنميه المحليه. ولكن خصنا يكون عندنا ضمانات بان هذه السدود هذه غتستغل، لان العديد من السدود للاسف الصغرى والمتوسطه انشئت ولم يتم استغلالها الا سواء من طرف نزاع ديال الساكنه ولا عدم تحمل السلطه. نقول لك شنو كاين السيد المستشار، ولا خص انخراط ديال المؤسسات المنتخبه وبالخصوص الجماعات باش يعاونونا في مساله ديال تدبير هذه المنشات الصغرى والمتوسطه، ومساله ديال الصيانه. ما بغيناش ننشئوا سد صغير ولا متوسط وما نلقاوش اللي يستغلوا، ما نلقاوش اللي غادي يصيان. ولكن السيد النائب انا قلت لك ريتما تتبين لي الرؤيه والنتائج ديال الدراسه اللي انطلقنا فيها فيما يتعلق بسد الفاسق، حنا مستعدين نقربوه في الاجل المقبله. وداك تثبتت الدراسات بان بالفعل الجدوى الاقتصاديه والاجتماعيه والتنمويه ديال هذا السد غتكون عندها اثر ايجابيه على ساكنه المنطقه وبالخصوص ساكنه قلميم. شكرا لكم سيد المستشار. شكرا للسيده الوزيره، وننتقل لكم الكلمه السيد المستشار في اطار التعقيب. تفضل. شكرا سيد الرئيس، شكرا للسيده الوزيره وشكرا على التفهم ديالك. غير بغيت نبين لك السيده الوزيره هو انه السدود التليه رغم العدد اللي عطيتي راه ما عطاوش واحد الانتاجيه وما عطاوش واحد الفعاليه، واغلب ديالهم سميتو كما جاء على لسانك يعني اطار التدبير ديالهم غير موفق. وكذلك يعني هاد السدود اغلب ديالها تهرست وما كاينش واحد التتبع وما كاينش واحد الامكانيه ديال المراقبه المستمره. انما السد ديال الفاسك راه سد غادي يكون سد يعني بمعنى الكلمه، ما خصوش يكون سد صغير او متوسط. داك الشيء اللي كاين هو كيجي على واحد الواد سميتو واد الصياد، وجاي في واحد البلاصه اللي هي بلاصه يعني منطقيه، غادي يكون داك الشيء اللي عطى الله، داك الشيء اللي في هذاك الواد غادي يحبسوا وخصو يدار. وهذا السد كانت في الدراسات وبالحضور المجلس الاداري اللي طريسو السيد الكاتب العام ديال الوزاره، واظن لا زال كاتب عام ديال هذا القطاع، انه كان خصو يبدا في 2013 والسد ديال اساكا غادي يبدا في 2014 باغلفه ماليه. في هذا التحيين ديال هذه الدراسات اللي عطاتنا وكاله الحوض المائي، حنا كنتمناو انت اهل الدار، انت يعني استاذه ومهندسات تبارك الله عليك استاذه، الله يجزيك بخير. نتمناو السيده الوزيره باش يعني تقرب لنا الاجل، لان في السؤال الثاني غادي نبين بان كاين الخطوره. احنا في الخط الاسود بالنسبه للماء الصالح للشرب. بالنسبه انتبه للهاتف ربما لا الهاتف ديالي هو السيد الوزير، ما فيهش مشكل. شي واحد راه لا ماشي مشكل السيد الوزير. السيد الرئيس، اذا هناك اشكاليه، يعني هاد السنوات كلشي الاخيره كنعيشوا خصاص حاد وخطير بالنسبه لمدينه قلميم، ولا ننسى ان مدينه قلميم هي اللي كتزود مدينه طنطان ومجموعه ديال المناطق اخرى بالماء الصالح للشرب. هذا يعني اضافه الى ما قلت يعني سابقا، وهو الفلاحه. اليوم السيد وزير الفلاحه ملي كيتناقش معنا كيقول لك السدود، الا ما كان السدود اشكاليه وحنا كنعرفوا بان الحكومه متضامنه فيما بينها، فلا بد انها تحل لنا هذه الاشكاليه. اشكاليه هذا السد السيده الوزيره، وانا يعني ملتمس لك السيده الوزيره انك تزوري هذه المنطقه بالاطر ديالك، وحنا مستعدين في الجامعات ولا في وكاله الجنوب اللي حتى هي كتقوم بواحد الدور رائد في المناطق الجنوبيه، ولا كذلك كل المؤسسات اللي ممكن لها الدعم والمشاركه. هنا ما نزيدوش عليها. هنا شكرا لك سيد شكرا. غادي يكون في السؤال المقبل ان شاء الله. شكرا لك سيد المستشار. لكم تعقيب السيده الوزيره، تفضل. المستشار، حنا ما عندناش مشكل في بناء السدود، مستعدين نبنيو السدود، ما كاين مشكل. ودا كان السد عنده ضمانه، عنده يعني قيمه مضافه من اجل التنميه، غير خصنا تكون عندنا واحد الضمانات بان السدود غتعمر بالماء وما غتعمرش بشي حاجه اخرى بالحجار ولا بالغيث. الدراسه التقنيه هي اللي كتثبت واش كاينه حمولات كافيه
باش يمكن لها اننا نبني سد كبير. السد الكبير الكلفه ديالو كتعدى دابا في الظرف الحالي مليار ولا حتى المليار و500 مليون. ملي غتثبت الدراسه التقنيه بان كاينه حمولات كافيه كتعرفها المنطقه وكيعرفها المجرى الواد اللي جاي في الفاسق، حنا مستعدين نقربوه، ولكن تكون ضمانات بانه كاين حمولات اللي غيمكن تخزن في هذا السد سد. كاين سدود اخرى مثلا في الجنوب اللي ثبتت بان عدم الجدوى ديالها، اللي دابا نسبه الملء ديالها 0%. كاين بالفعل التغيرات المناخيه، هناك تساقطات اللي كتعرف واحد النوع ديال التفاوت، واحد النوع ديال عدم الانتظام اللي كتخلينا نفكروا نعيدوا نقيموا بالفعل هذه سياسه السدود، واش سياسه كانت ناجعه ولا خصنا نعاودوا نقيموها وكيفاش نشوفوها ندبروها مستقبلا. وشكرا لكم سيد المستشار. شكرا، نشكركم السيدة الوزيرة على مساهمتكم في هذه الجلسة. نعم، لأنه سبق لي أنت تسلمت ورقة من عند صاحب السؤال كيقول لي أجلوا عليه، بغيتي تلقيه والسيدة الوزيرة كاينة، أحسن نستافدوا منه، ما كاين حتى إشكال. أحسن، تفضل. السيدة الوزيرة، اسمح لي السؤال بعد كيتعلق اسمح لي السؤال، موضوع هذا السؤال هو عدم استفادة بعض المناطق القروية من الماء الصالح للشرب للفريق الاشتراكي دائما. شكرا. نعم. شكرا. إذا في نفس يعني تقريبا السيدة الوزيرة فهي ذات التخصص. أود فقط أن أنوه عاليا بالسيد المدير العام من المكتب الوطني للماء الصالح للشرب بما يقوم به من عمل. فمؤخرا عقد اتفاقية وبطبيعة الحال مع قطاعكم كذلك ومع وكالة الجنوب ومع المؤسسات المنتخبة بالإقليم من أجل تعبئة موارد مالية لإنجاز للحفاظ على البيئة وكذلك على الفرشة المائية بمجموعة من الجامعات بإقليم قلميم. ولكن السيدة الوزيرة بافتجاء الذي سبق في السؤال الذي سبق أن طرحته عليك هو قضية السدود، هناك إمكانية من أجل إنجاز سد فاسق ولا بد منه، هذا يعني لا بد منه، والدراسة الجدوى أثبتت ذلك. هذا ما أثبتت دراسة وكالتكم يعني وكالة حوض مصر درعا وكذلك السد ديال الأسكا. فهذه السدود يعني من الضروري إنجازها. وهناك حمولات ماليه اللي كتمر بملايين، نقول مئات ملايين المتر مكعبات اللي كتخوى في البحر غير هكاك. بطبيعه الحال كاين هناك منطقه شبه صحراويه او صحراويه بالدرجه الاولى، فتعرف تجاذبات في التساقطات المطريه. فما يخص هذا السؤال الثاني، مناطق القرويه، واذكر اقليم سيدي إفني اللي كيعرف واحد الحده، وهذا مثال فقط على كافه مناطق الوطن. اقليم سيدي إفني فهناك مجموعه من اماكن قرويه اللي ما فيهاش الماء الصالح للشرب في دائره سيدي إفني او دائره الخصاص او قياده مجات او ايترخاء. فكل هذه المناطق تشبه مناطق قرويه اخرى على الصعيد الوطني، ونتمنى ان تكون للوزاره وللقطاع المسؤول سياسه قطاعيه استباقيه بان تكون هناك عمل ميداني من أجل تزويد الماء الصالح للشرب لكافة الدواوير وكذلك المناطق الشبه حضرية. فبلادنا عرفت تقدما كبيرا في قطاعي الماء والكهرباء، ولا ننكر ذلك على مستوى العالم الحضري ولا على مستوى العالم القروي، ولكن هناك لا زالت هناك مجهودات يجب أن تبذل. فالعالم القروي وكما جاء في مجموعة من الأسئلة في هذه الجلسة يجب أن تكون هناك سياسة مندمجة، سياسة حكومية تعطي للعالم القروي مكانته وخاصة الماء الصالح للشرب. السيدة الوزيرة لا أخفيك سرا، أنا شاهدت ويعني لامست عن قريب معاناة هذه الساكنة في هذه المناطق. نتمنى لك التوفيق والنجاح لأنه قطاع يعني جد حساس، فلن نتزايد عليك يعني بأسئلة وإنما بواقع نعيشه. شكرا سيدة الوزيرة. سيد المستشار، السيدة الوزيرة لكم الكلمة في إطار. شكرا لكم سيد المستشار على هذا السؤال. بالفعل كيؤرق بال العديد من المغاربة وبالخصوص المناطق اللي كتعرف ندرة وشح في التساقطات، ولكن هذا ما كينفيش بأننا نقولوا بأن المغرب يعني حقق عدة مكتسبات مهمة في مجال تزويد العالم القروي بالماء الصالح للشرب بفضل يعني تفعيل البرنامج الوطني لتزويد الوسط القروي
القروي بالماء صالح للشرب، بحيث انه في نهايه 2012 وصلت نسبه التزود الى 93%، واستثمارات مهمه جدا اللي بلغت 13.5 مليار درهم ما بين 95 و 2012. وبالتالي كان هناك استفاده ديال تقريبا 12.5 مليون نسمه الساكنه القرويه من التزود بهذه الماده. كان هناك ايضا رفع من الاستثمار السنوي بحد قبل 1995 بالباجير كانت هنا فقط 200 مليون درهم اللي كانت تستثمر سنويا، دابا تقريبا 1000 مليار و200 مليون كلها تستثمر في العالم القروي فيما يتعلق تعميم التزويد. ايضا رفع من وتيره تدخل المكتب الوطني للكهرباء والماء الصالح للشرب، حيث انه كانت فقط نشر مركز قبل 2001 قبل ما يدخل المكتب كفاعل اساسي في العالم القروي. الان بمعدل 20 مركز سنويا يتدخل فيه المكتب الوطني للماء للكهرباء والماء الصالح للشرب. هناك ايضا عده جهود متواصله بالخصوص في المناطق اللي كتعرف الندره والشح ديال التساقطات والمناطق الجبليه اللي عندها تضاريس وعره او ما يصطلح عليه بالعالم القروي العميق. بالمقابل مع ذلك هناك برنامج مهم وطموح ايضا في اطار عقده البرنامج مع المكتب الوطني للكهرباء والماء الصالح للشرب ما بين 2013 و 2017 اللي خصص له تقريبا 5 مليار و200 مليون للرفع من نسبة التزود إلى 96.5% في حدود 2017 و 80% كمعدل يعني أقل معدل بالنسبة للأقاليم. هناك برنامج موازي مع المديريه العامه للجامعات المحليه من اجل يعني ايجاد الحلول الناجعه للدواوير المتشتته اللي ماشي مجمعه، اللي هي في الاساس خلق مشكل فيما يخص مد القنوات وفيما يخص التجهيزات المائيه والمنشات المائيه اللي يمكنها. ولكن هناك استثمار رصيد مالي يقدر بتقريبا ب 725 مليون، فيه جزء ممول من طرف المكتب الوطني للكهرباء وجزء ايضا ممول من طرف المديريه العامه للجامعات المحليه من اجل ايجاد الحلول التقنيه اللازمه لتوفير الماء للخصوص في هذه المنطقه الدواوير ولا العالم القروي اللي كيعرف واحد النوع ديال التشتت في الساكنه وعدم تجميعها. فيما يخص المنطقه وبخصوص جهه قلمي مسماره كنظن بانكم السيد المستشار بانه غيتم انطلاق الشروع في استغلال محطه التحليه اللي عرفتها طنطان واللي غتمكن انها ترخف شي شويه الضغط اللي كتعرفوا جهه قلمي وطنطان وسيدي افني. وهناك ايضا مشروع لتوسعه هذه المحطه من اجل يعني معالجه اشكاليه النقص في الموارد اللي كتعرفها بالخصوص المنطقه نظرا للصعوبات. شكرا لكم سيد الرئيس. السيد المستشار تفضلوا فيكم تعقيب. دوري السيده الوزيره اتقدم بالشكر للوزاره الداخليه عبر مديريه الجامعات المحليه اللي كتقوم بواحد الدور هائل كشريك فعال في هذه القطاع وقطاعات اخرى. السيدة الوزيرة، أنا أقول لك بأنه أتفهم عندما يكون يعني واحد الدوار ولا جوج ناقصين في جماعة، ولكن ملي كتكون الجماعة كلها ما عندهاش الماء. أنا كنقول لك ملي عطيتك قبيله الخصاص وعطيتك مجاط ويطرخا وعطيتك دائرة سيدي إفنية بعمران، يعني واحد المنطقة اللي كتعرف واحد الشح في ندرة المياه. راه دوزات القناة الأمازيغية واحد النهار واحد الروبورتاج عليها، تشوف واحد الحالة التلميذ كيجي من المدرسة وخصو يغيب نص النهار ما يقراش باش يركب على البهيمة باش يجيب الماء. هذا الشيء راه ما فيهش مزايدات ونحن نتقاسم معك هذا الأمر هذا. أنا يعني نشيد بسياسة الدولة وهذا لا ينكره إلا جاحد أنه قامت بدور كبير بالنسبة لتزويد العالم القروي، ولكن هناك مناطق لا زالت يعني تعرف قصاصا حادا. أما بالنسبة للمحطة ديال طنطان، المحطة ديال طنطان ما غاديش تشغل ما يقرب من 110 لتر في الثانية تقريبا، هذا هو المكان اللي غادي يرجع للقلميم هو 45 لتر في الثانية. لا يكفي. مدينة قلميم خصوصا وتعريف يعني توافد الساكنة بشكل كبير في الصيف، واللي راه تقريبا هذه اكثر من 4 سنوات راه الماء كيتقطع على المدينه كلشي. راه خصاص حاد وخطير جدا. خصنا نتفهموا هذه النقطه هذه. السنه الماضيه خدينا الاحتياطات يعني كشركاء كاملين في المنظومه المحليه، عطينا حي بحي، يلا كتعطيو ساعه وما كيوصلش، كاين بعض الخطرات الحي ما كيوصلوا على 4 ايام 5 ايام عاد كتوصلوا قطره الماء. فالامر خطير جدا،
لا يمكن ان يعني حتى بالاشتغال ديال المحطه ديال طنطان ان قلميم غادي تنفس من الماء الصالح للشرب. فاذا ما كانش تبنى لا سميتو الا ما تبناتش السدود راه ما يمكنش السيده الوزيره. ونطلب ونؤكد على زيارتك للمنطقه حتى تكون المشاكل في اطارها المحلي لايجاد حل لكل هذه المشاكل. شكرا السيده الوزيره. شكرا السيد المستشار. لكم رد على التعقيب السيده الوزيره، تفضلي. شكرا. انا بالفعل لازلت على وعد السيد المستشار وغادي نقوم بالزياره في القريب العاجل، غير خصنا نكونوا شركاء في اتخاذ القرار باش ماشي الحكومه تحمل المسؤوليه بوحدها، خصها المنتخبين والسلطات وكل شيء تحمل المسؤوليه. وده بالفعل الدراسه تبتت بان جدوى ديال سد الفاسق انا مستعده وتنوعدك هنايا في هذه المؤسسات التشريعيه نقربوا الاجل ديال سد الفاسق. وفيما يخص تنميه حل ان شاء الله حل المشكل ديال الماء، كنقول لك بان المنطقه جهه تقول لي مسماره وبالاساس كتحظى بعنايه خاصه عند المكتب الوطني للكهرباء والماء صالح للشرب، وهناك استثمارات مهمه لسد الخصاص وبالاساس الخصاص في الماء صالح للشرب. وشكرا لكم سيد المستشار. شكرا للسيده الوزيره على مساهمتها معنا في هذه الجلسه. نشكر كذلك جميع من ساهم فيها من الساده الوزراء والساده المستشارين.